تقلاو، تزادوا شويه، تقلاو شوية بالسمهم ان شاء الله. رانا هاد العام غندي النص، انا نصيفط النص للسبيطار، انا واشرف غادي نصيفط النص للسبيطار والنص الروضه، الله يحفظ، نص للسبيطار الحماق، والنص اللي غادي يديهم l'ambulance، نص غادي مساكن غادي يتكوفنوا، ما لقاوش اللي قطر ليهم. من الاول وانا كنت كنقول ما عرفت كنلوم راسي، دابا كنقول كون رجعت غير دقيقه، غير دقيقة من داكشي. ماما مسكينه شحال من مرة كانت كتمشي للسبيطار بسبابي، وكنقول لها لا صافي، هذاك الانسان علاش ما نعطيش فرصه؟ انا شفت بزاف الحوايج وبزاف الناس وصلوا نصحوني، وكنت صافي غادا نحبس هذيك العلاقه، ما غاداش نكمل فيها، وجاو شي وحدين يعني الله ياخذ فيهم الحق، انا ما نسمعش لهم. كانوا مجوجين بيا العيالات، شبعت cadeau ات، انا درهم ما عندك ما شفتها. انا اللي كنكبب مرتي وانا اللي كنتهلا في مرتي، وهذا هو الراجل خصو يكون فحال هكا. قلت لك غادي تندمي، قلت لك غادي تندمي، قلت لك اتقي الله غادي تندمي. هذيك العيالات اللي متبعة ما غادي يخرجوا عليك. اخر الاخبار قبيلة عيطوا ليا ويدوزني واحد السيد، قلت لي اشرف الله يدير وجدات القفطان في البيت حطاتو تخيط. كنضحك من قلبي، ما عرفتش بلي طاحوا مع قويضه قديمة طونغي.